كل ما نوديه مدرسه لازم بقاله. والله ما صارت، والله بعمري وصغري ما كنت ادرس، والله ربع دينار وما اشوف غيره، حتى 300 فلس زيادة ما في، قسم بالله ربع دينار فطيره وعصير بسكوت ابو النجم. الحين هذا كل يوم نص دينار، كل يوم ادري شنو، كل يوم كندر. عمت عيني كندر يوميا، ما يتريق الا كندر. يا شباب حسبوا. تعلمت كلام عراقي الحيوان. يا اجواء زلمة. شنو؟ اجواء مدرسه ولا اجواء شنو؟ والله اجواء مدرسة، ما احضر الصبح، انا سكارة والله نروح. يقول سكارة واحد يداوم مدرسه. انا نروح انام بالبيت العصر. يعني ما يداوم مدرسه الا سكران شنو؟ والله انام بالبيت ساعة ساعتين. حالاته شنو على الجو هذا الحلو؟ شوف الجو كله غيم، مخيم وشبة النار وناسه، ها؟ مخيم. وبقيات. قزيات. يلا خلاص، بشوف لك مدرسه بلبر. يا يما. بشوف لك مدرسه حط لهم مخيم وادرسك فيها. انت ليش تتكلم عراقي؟ فضحتنا. هذا ما ادري طالع على منو، والله ما ادري طالع منو تحكي عراقي. لا ما شاء الله، اليوم الكامري استعمل خفيف، دائما استعملها خفيف، طلعت خفيف الحمد لله، نظيفة ما فيها الا شيء، ناعمة والاجواء حلوه. من احنا بيت سلوى قريب على السالميه، كل يوم على الاجواء الحلوة البارده ما شاء الله والبحريه.